أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. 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 سحر القديمة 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 سحر متجدد سحر متجدد سحر متجدد سحر متجدد سحر القديمة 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 سحر متجدد سحر متجدد سحر متجدد سحر متجدد سحر متجدد سحر السرطان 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 سحر الخبيث سحر الخبيث سحر الخبيث سحر الخبيث. إنما المشركون نجس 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 إنما المشركون نجس. إن هذا إلا سحر مبين. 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 سحر مبين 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 سحر مبين. سحر القديمة سحر القديمة سحر القديمة سحر القديمة سحر القديمة سحر القديم سحر القديمة سحر القديمة سحر القديمة سحر القديمة سحر القديمة سحر القديمة. سحر متجدد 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 سحر متجدد. سحر الجان. اللهم أبطل كل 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 سحر قديمة. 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 اللهم أبطل كل سحر سرطان. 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 اللهم أبطل كل سحر النسيان. اللهم أبطل كل سحر النسيان. اللهم أبطل كل سحر النسيان. يا الله يا قوي يا متين يا الله يا عزيز يا جبار. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أبطل كل سحر سرطان. اللهم أبطل كل سحر سرطان. اللهم أبطل كل سحر سرطان. اللهم أبطل كل سحر أمراض. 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 اللهم أبطل كل سحر القتل والهلاك. اللهم أبطل كل سحر القتل والهلاك. اللهم أبطل كل سحر القتل والهلاك. اللهم أبطل كل سحر القتل قتل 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 قتل. اللهم أبطل كل سحر القتل. اللهم أبطل كل سحر القتل والهلاك. اللهم أبطل كل سحر القتل والهلاك. اللهم أبطل كل سحر القتل والهلاك. اللهم أبطل كل سحر القتل
قتل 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 والهلاك اللهم ابتل كل سحر القتل والهلاك اللهم ابتل كل سحر القتل والهلاك اللهم ابتل كل سحر القتل قتل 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 اللهم ابتل كل سحر القتل والهلاك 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 اللهم ابتل كل سحر القتل والانتقام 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 اللهم ابتل كل سحر القتل قتل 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 والانتقام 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 اللهم ابتل كل سحر الهلاك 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 اللهم ابتل كل سحر الموت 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 قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله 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 اللهم ابطل كل سحر قديم اللهم ابطل كل سحر قديم اللهم ابطل كل سحر القديم اللهم ابطل كل سحر القديم اللهم ابطل كل سحر قديم اللهم ابطل كل سحر القديم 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 اللهم ابطل كل سحر قديم اللهم ابطل كل سحر متجدد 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 بسم الله يبطل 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 كل سحر قديم او متجدد من الجان واحلل عقدة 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 يا رب العالمين يا رب المستضعفين يا رب المستضعفين يا رب المظلومين يا رب المظلومين يا رب المظلومين ابطل كل سحر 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 امراض ابطل كل سحر سرطان ابطل كل سحر قديم ابطل كل سحر متجدد ابطل كل سحر دافر
سحر أبطل كل سحر ربط أبطل كل سحر أمراض أبطل كل سحر أمراض أبطل كل سحر أمراض. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل إن الله سيبطل إن الله سيبطل أبطل أن سحر الأقفال. قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطل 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.